اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم حلقه استثنائيه لانه مثل ما شايفين مني بالاستوديو، سافرت عملت سفره صغيره وحصلت على الايفون 12. بقى حبيت اعمل فيديو على السريع تقدر اعمل انبوكسينج له واعرضكم. بقى اليوم فيديو على انبوكسينج للايفون 12 برو. هلا مثل ما عارفين ايفون نزلوا جام جديده، في الايفون 12 العادي، الايفون اس اي، الايفون ميني، ايفون 12 برو، ايفون 12 برو ماكس بعد ما نزل. نحن اليوم حنعمل انبوكسينج للايفون 12 برو اللي هو موجود معنا هون. مثل ما شايفين العلبه تبع ايفون دائما حلوه كتير. بنلاحظ انه هلا صارت العلبه اضعف بكتير لانه صار ابل ما بقى يعطي مع الايفون هيدفونز، بقى صار لازم نجيب الهيدفونز على جنب، وما بقى يعطي تشارجر كمان. بعتقد صار فينا نجيب تشارجر على جنب بس بيعرضوا تشارجر حلو كتير اللي هو تشارجر باور ادابتر 20 واط. بقى 20 واط اللي هن بيفرقوا على 3.4 اما ال 5 واط اللي فينا نلاقي على التشارجرز العادي. بقى مفروض يعطينا تشارج اسرع بكتير. هلا بنشوفه بعد شوي. بقى خلينا نفتح هالعلبة. عنا العلبة حلوة كتير دايما ايفون مثل ما شايفين. هون بيقلنا انه ايفون 12 برو. هون عنا اللون الجرافايت، في كذا لون جايين بالكوليكشن الجديدة، بس نحن معنا جرافايت ومعنا 512 جيجا بايت اللي هي ميموري كبيرة كتير. يعني جبت اكبر ميموري، ببلش على 128 256 و 512 جيجا بايت. يعني عم نحكي نص تيرا بايت، يعني عن جد ميموري للفون كبير كتير. بقى خلينا نبلش نفتحه دغري. دايما ابل اذا في شيء حلو كتير عندهم هو انه دايما كل شيء هين، يعني بالديزاين كتير قوية. بنشوف هون بس عنا هيدي، نفتحها وها هي خلص فتحنا العلبة. علبة حلوة كتير. بحس هون بنحس انه في مثل معلقين شوي، فينا نحس الايفون اللي هو شغله حلوه كتير. وخلينا نفتحه دغري. يعني خليني بس حطه شوي على جنب قبل ما نشوفه، تنشوف شو بيجي معه. مثل ما قلنا بيجي كيبل يو اس بي سي للابل، وهون عنا شوية دوكيومنتيشن. عنا هيدا الكليب الصغير اللي بنستعمله تنحط السيم كارد، وشوية ستيكرز ابل، وشوية دوكيومنتيشن بالتشارجنج اوبشنز. لكن بس بيجي مع الايفون الكيبل يو اس بي سي تو ايفون. بس هالسنة فوتوا شغلة جديدة اللي هي الماك سيف. لا بقى جوات التليفون هون بيكون في برمة ماجنتيك، والماك سيف اللي هو اول وايرلس تشارجر لابل بيطلعوه، وبيعطي قوه تشريج تقريبا 15 واط. بينحط على التليفون وبيلقط منيح، يعني ماجنتيك بيلقط منيح. وذا فاكت انه حطوا مثل ماجنتيك سيركل جوات التليفون بيخلينا كمان في كذا برودكت حينزلوا بعتقد اما بلشوا ينزلوا من عند ابل، وين واحد فيه حط مثل جزدان ماجنتيك بيعلق على التليفون. يعني في كتير قصص اكيد حتنزل تركب مع هالتشارجنج اوبشن. وعندنا هال USB C 20 واtt باور ادابتر اللي هو كمان حتى نفتحه قبل افرجيكم اياه، اللي هو كمان اذا واحد ما بده يحطه على الكمبيوتر اما وات ايفر. نشوف دائما حلو كتير الاغراض من ابل اللي هو 20 واtt باور ادابتر، يعني مفروض يعطي تشارجينج بسرعه كبيره كتير. اول شيء بنشوفه بهالتليفون انه عن جد يعني حلو، يعني عن جد حلو. المات فينيش حلو كتير، الكاميرايات، الميتال ايدج. هلا اكيد كنت حبيت انا انه يعملوا الميتال الايدجينج هون مات كمان، لانه هيدي اكيد بيصير واحد اذا بيتقرا بتحط فينجر برينتس، بس بيتنظف بسهوله على كل حال وفيري ريزيستنت. بس هيدي جبروا يعملوها بعتقد لانه مع الايفون 12 كل السيري جديد فوتين الاوبشن الجديده تبع ال 5 جي. بقى هولي صار الايفون عنده انتنز لل 5 جي، وفينا نشوف مشان هيك هون كله حواليه انتنز لل 5 جي. لكن خلينا نشيل هيدي الستيكر. يعني عن جد سكرين حلو كتير.
رجعوا ابل على الادجز، السكوير ادجز، وانا برايي هيدي احلى بكتير وخفيف. يعني تقله 189 جرام بس، مع انه اتقل شوي من الايفون 12 بس لانه عنده الميتال باندز ستينلس ستيل اراوند كرمال، لانه اتس ان ابر موديل. بس بنحس انه بنشوف انه البوتنز اون ذا سايد صاروا اكثر سليك مع الديزاين، تشارجينج بوتن، فوليوم، والكاميرايات ورا. على كل حال خفيف كتير وعن جد كتير حلو. بقى بالديزاين تبع هالايفون بنشوف، خليني اقرب لكم اياه شوي. بقى 3 كاميرايات مثل ما قلنا، البوتن سليك ادجز، وعندنا 6.1 انش سوبر ريتنا اكس دي ار اوليد ديسبلاي، يعني عن جد من احلى ديسبلايز اليوم. والجلاس تبعه بيقول ابل انه صار 4-5 مرات اقوى من كل شيء كانوا حاطين بالايفون 11 قبل. كمان لازم نقول انه الايفون 12 كل السيريز IP68 ووتر اند داست بروف، وهيدا الايفون في ضاين شي 30 دقيقة تحت اب تو 6 امتار تحت المي. قبل ما دوره خليني اعمل لكم مثل كومباريسون، فرجيكم شوي. هيدا على ايفون 11 عايش حياة طويلة، بس فيكم تشوفوا الادجز كيف بيفرق معنا، الادجز المبروم والادجز السكوير. خلينا ندوره بقى دغري. حنكبس الزر اول تدويره له، وهلا بعمل شوية تيست على الكاميرايات هو وعم بدور. خليني اخبركم على الكاميرايات اللي ورا. عنا اول شيء هيدي البيضة اللي بتشوفوها هون، هيدي النقطة صغيرة، هيدي اللايدار بتعمل لايت ديتكشن اند رينجينج، يعني هيدي بتعمل كتير ستابلايزيشن لكل شيء صور. عنا هون 12 ميجا بكسل وايد كاميرا، يعني وهون على جنب عنا 12 ميجا بكسل الترا وايد. وبالايفون برو 12 برو اللي هو بيفرق على الايفون 12 عنا هون 12 ميجا بكسل تيليفوتو لينز اللي هي كمان كتير مهمة لنعمل زومينج ويكون عنا better definition وقتها بدنا نصور شي بعيد. والكاميرا الفرونت فيسنج اللي هي بنشوفها هون عندها 12 ميجا بكسل كمان ترو ديبث كاميرا. وعندنا فينا نقول انه كمان مع البورتريت مود عندنا النايت مود اللي هو جديد منزلينه هون للبورتريت مود بالليل. بقى اذا بناخذ سيلفي بالليل ببين كريسب اكثر بكثير. ويلكم تو ايفون. بقى سوايب اب تو جيت ستارتد، ووصلنا على الهوم سكرين. خلينا نعلي البرايتنس. خلينا نجرب صور اول شيء فيديو من حالي. يعني ما بعرف، حجرب حطها هيدي دغري على سكرين بلا ما يبين بلا ما غير شيء، بس تقدروا تشوفوا الكواليتي تبعها اللي هي من هون. على كل حال انا شايف كواليتي حلو كتير. وحجرب صور فيديو صغيره من هون مثل استوديو صغير ان 4K. بقى انت نشوف هذا صاحبي فالنتين اللي عم بيساعدني نقدر نصور لكم هالفيديو، وكمان حنقدر نحط لكم هالفيديو مثل ما هي، بس تقدروا تشوفوا انه الكواليتي تبع الزوم والوايد حلو كتير. بقى هيدا الوايد 1 تايم 2 تايم اوكي. وكمان على الفوتو يعني عن جد بياخد صور حلوين كتير. هناخد كم بورتريت، نجرب الكونتور لايت اللي هي اوبشن، وحنجرب ناخد ستيج لايت يعني مثل ما شايفين حيعمل بلورينج لكل شيء وراي. ستوديو لايت، ناتشورال لايت، يعني عن جد فيه كتير قصص. obviously panoramic، سلو موشن، تايم لابس، يعني كل شيء اللي معودين عنه من عند ابل. شويه تكنيكال سبيكس على السرعه لانه في كتير ناس مثلي بيلعبوا العاب على التليفون. الايفون 12 جاي مع الاي 14 بايونيك تشيب، يعني صار الجيمنج
اسرع بكتير اكيد بالبلاد اللي بيلقطوا 5G، بس حتى على 4G يعني مع جود كونكشن. بس صار الالعاب هون ما بقى يعملوا ايام، تعرفوا واحد بيكون عم بيلعب بيعمل شويه بug مع الاي 14 بايونيك شيب ابدا. يعني اسرع تشيب بنحطها بتليفون ابل لليوم. وبطاريته ابل بيقول انه مع فول يوسج، يعني يوزج ثقيل، ما كل يوم بنكون قاعدين بين السوشيال ميديا والالعاب وات ايفر، المفروض يضاين نهار بكامله. بعد ما عملت له تيستينج بركي بكره بعد شي جمعه جمعتين برجع بعمل لكم فيديو صغير ما انا بكون عامل له تيستينج مع استعمال ثقيل. بس على كل حال الاكيد انه مع ال 20 وات تشارجر اللي فينا نجيبه اكيد از ان اكسترا، ومع الماج سيف المفروض يشرج بالقليل 3-4 مرات اسرع من الايفونات القدام. بقى حتى اذا ما ضاين فل نهار، يعني تنقول 24 ساعه، بيرجع بيتشرج بسرعه كتير سريعه. بدي افرجيكم شغله بعد اللي هي الكيس المفضله لإلي. صار لي كذا سنه بستعمل الكيس من عند سبايجن، وبدي قلت لكم الصراحه ولا مره على اخر 6 سنين 7 سنين موقع تليفون ومكسره من وراء استعمال هيدي الكيس. بقى حاعملكم انبوكسنج لها سريع كمان، اللي هي سبايجن توف ارمر كيس. هلا اكيد اكبر ومنا ستايلش، يعني اللي عم بيفتش على كيس ستايلش مش هيدي، بس مع هيدي فيكم تكونوا اكيدين انه التليفون ما حيصير له شيء شو ما صار. خليني افرجيكم شوي عنها. بقى هلا انا بلاقيها حلوه، بس انه كمان واحد كله الاذواق. فيكم تشوفوا بهالكيس انه بيجي من جوا مثل بادينج من جوا وعلى الاجناب، لانه وقتها بنحط التليفون بيكون مثل فلوتينج اون اير، وبيعطيه هالسوبر اكسترا بروتكشن. والحلو انه عندنا كمان مثل كليب بيطلع من هون تا وقتها اذا بدنا نشوف نقعد نحضر نقدر نحضر افلام اما شيء بهدي. خليني فرجيكم بينحط بسهوله كتير وخلصت. هلا اكيد بيكبروا شوي على الايد، بس ككيس يعني عن جد في لكم انه انا ما بستعمل غيره. يعني عن جد كتير براكتيكال، كتير سوليد، يعني بيحمي التليفون من كل شيء. من هلا هو اصلا قايلين انه الايفون الجديد جاي كتير قويينه 4 مرات الجلاس وكل شيء، بس هيدا في طمنكم انه مع هيدا الكيس ما بيصير له شيء شو ما صار. هلا على كل حال ححط لكم مثل العاده اللينكات للابل، حط لكم لينك عند ابل لانه كلكم بتعرفوا من وين تجيبوا ابل كل واحد بالبلد، وحط لكم لينك لهيدا الكيس اذا عجبكم. بس عن جد انا بنصحكم فيه على كل حال اذا واحد معود يوقع. على كل حال حرام، لانه لكم بعتقد الايفون 12 برو ببلش at 999 يو اس دولار، يعني حتى اذا اخذنا اخف واحد حرام ما نحميه قد ما بنقدر، لانه it remains a very big investment for a phone. ميرسي كتير لانه حضرتوا هالحلقه ارابي انبوكسينج. هيدي اخر فقره حاعملكم التقييم تبعه على السريع، وعم نصورها مع هالايفون، مشان هيك منه قدامي هون مع الايفون 12 برو. بقى مش عم نستعمل ولا ميكروفون ولا شيء، بس شويه اضاءه بس تقدروا تشوفوا انه كيف هالايفون بيصور بطريقه فظيعه. بقى بالتقييم حاعملكم تقييم على السريع على الايفون 12 برو، لانه انا ماني كثير اوبجكتيف لانه انا مثل فان تبع ابل. بس بالتصميم يعني عن جد اعطيه 9 على 10، لانه بس كنت اعطيته 10 بس بدي اعطيه 9 اعطيهم، يعني بركي يقدروا يعملوا شوي احسن مرتجاه. بس دائما ابل بيعملوا قصص فظيعه بالتصميم، يعني من العلبه وبكل شيء جواتها كله فظيع. الباكجينج التصميم يعني عن جد فظيع. بسهوله الاستعمال يعني عن جد كمان 9 على 10، لانه اللي معود على ابل بيعرف انه ابل بكل شيء دائما بيسهلوا الاستعمال، اللي ما كان بالهاردوير اما بالسوفتوير. بالسعر بدي اعطيه 7 على 10، لانه السيريز 12 برو بتبلش ب $999 بعتقد ستارتنج برايس، وبعدين بيغلوا. هلا مزبوط ابل عم بينزلوا مع هالسيريات الجداد الابل الايفون الميني والايفون اس اي، بكره بركي بنعمل لهم ريفيو واكيد سعرهم شوي اخف. بس برضو بالايفون 12 برو عم نضل مع هاي اند كواليتي برودكت،
اللي هو بده يحمل اكيد كتير سوفت وير ابديتس. بقى خليني اشكركم عن جديد لانه حضرتوا هالحلقه الغريبه عجيبه، لانه برات الاستوديو اللي نحن معودين عليه وما في كل الشباب، ما في حدا. بدي اشكر فالنتين اللي هو ورا الكاميرا، شفتوه من شوي، لكل المساعده تبعه. اذا بعد ما عملتوا سبسكرايب ولا اعملوا سبسكرايب، بتعرفوا الزر، صرتوا بتعرفوا وين الزر تبع السبسكرايب. على كل حال بيكون هون على اليمين على الشمال، ما بعرف اني بالاستوديو ضايع بوين بدي احطهم، بس اعملوا سبسكرايب، اعملوا شير، اعملوا لايك. ثانك يو فور واتشينج جايز، وبشوفكم المره الجايه بحلقه جديده من اريبيا.